اغلب صفقة بالحياه، حبيبي صفقتها. تعال. زين، بيطلعها، مو قادر يطلعها، ليش؟ في عمود قدامه. زين، ما في مشكله، عمود قدامه يقدر خو يطلع. والله. عادي، يعني ما في شيء وراه. زين، لما نطلع السيارة مو قادرين، ليش؟ شوفوا هني، تكفون، هذه شلون هذا؟ شلون صمتها؟ هذا من البيع، البيع. للبيع، هذه للبيع على وضعيتها يا جماعه، على وضعيتها شلون؟ في نفس هذا شو يسمونه؟ شلون صابتها كذي؟ في حديده داخل راح تطق. ما tire. ما شفت tire؟ إيه. هذا راح تطق فيه، هو قاعد يقول لك هو احتمال جدمها ولف السكاكه. اخاف صابتها كذي لواسي، ها؟ ما له حل. لا، ما له حل، هاك سويتشك. بيع بيع. هاك سويتشك، انا اعترف الحين ما اقدر اساعدك، ما اقدر اساعدك، لا والله ما اقدر اساعدك. نقول لك نفس شنو هذا؟ ساعة لفيناه كان يطق، قام ينبط الحين. لا.